الجزائر اليوم بدأت تبعد على منطقة الخطر، بدأت تسترجع قيمتها، بدأت تسترجع مكانتها ما بين الدول. ما نقدرش نرصد كل القطاعات. كهرباء، احنا الدولة الوحيدة، وهذا على الحساب تاع الأمم المتحدة، نسبة نمو بالنسبة لكل البلدان تاع الأمم المتحدة، احنا الدولة الوحيدة اللي فاتت المعدل اللي كانوا حسبته الأمم المتحدة. الدولة الوحيدة، ما كانش لا الأمريكان ولا فرنسا ولا الروس، فتنا شو اللي كان حتى عندنا فايض، رانا باش نبيعوا لاوروبا الكهرباء، بينما زمان كان غير يجي الحمان شويه يبدا يدقدق عليك ال climatiseur ويطفى. خاصة الامور هذه، الحمد لله. اذا ماناش دولة متطورة 100%، ولكن رانا ماشيين.